اكيد. شلونك؟ اهلا وسهلا فاطمه. الله يسلمك. مرحبا، اهلا وسهلا بالاعلاميه المتميزة والراقيه، الله يديم النجاح والتوفيق ان شاء الله. فدوة لعيونك، تسلم. فدوة لقلبك، الله يوفقك فاطمه. من اهل الدورة؟ لا، انا مو من اهل الدوره، انا طالب يعني محافظات وجاي ادرس هنا بكلية. عيني، من يا محافظة؟ انا نجف. حياك الله، بيتك الثاني، الف هلا. اهلا وسهلا بيك، الله يوفقك. اكثر شيء تحب تسوي؟ والله اني هوايتي الشعر، احب الشعر. تكتب لو تسمع؟ اكتب واسمع. أيوة. من تسمع؟ اسمع حسين البهادلي، اسمع سمير صبيح، يعني هواي هواي احب الشعر يعني. زين، شنو عندك تكتب؟ أنا كاتب قصيدة يعني على قصة هي. قصة؟ إذا تبين اسمعيها. زين، يلا احكي لنا القصة. يوما ما كنت يعني تواصل وحب ويا بنية، فالبنية من غير محافظة هي، فنحكي أنا وياها، قالت علي.